طلع معي على هيدا الشكل، ما اخذوا معي وقت. هيدا منه فطر، هيدا شيء اطيب من الفطر. عندي حبة بطاطا هلا حبلش اقشرها على هيدا الشكل، وهيدي البطاطا شوفوا هلا شو بدي اعمل لكم فيها قصص. جد هيدا الفيديو لازم توصلوا لي لاكبر عدد من اللايكات. هاي حبة البطاطا حقشرها مثل ما بقشر البطاطا العادية. شوفوا عندي كيف صارت، طبعا حنضفها اكثر من هيك من التقشير. بنجيب حبة البطاطا وبنقصها بالنص على هيدا الشكل، وبرجع بحاول قصها بالطول وإلى مكعبات صغيرة. شايفين كيف هذا الحجم اللي لازم يطلع معكم بالبطاطا. حبلش زيد عندي نص لتر من المي بقلب طنجرة عادية. هيدي المي عندي بلشت تغلي، وحبلش سقط حبات البطاطا يلي قطعناها مع بعض. طبعا فيكم تحطوا رشة ملح بقلب المي. هلا انا رح اضيف رشة ملح عندي بقلب هالميات يلي بلشوا يغلوا. عندي البطاطات هون انسلقوا، وعندي هون مصفاية. حبلش سقط البطاطات بقلب هي المصفاية لحتى اتخلص من المي. هاي البطاطا عندي هون صاروا جاهزين. طبعا نشفتهم كتير منيح قبل ما احطهم بهيدا الجاط، تركتهم يصفوا. يعني حضيف عليهم رشة صغيرة من الاوريجانو او الزعتر البري. هلا حارجع اضيف عليهم رشة صغيرة من الملح كمان، وفلفل اسود. تمام. هيدي البهارات اللي هلا حنحطها نحن بقلب البطاطا. بس طبعا بعد في بهارات تانية وفي شغلات تانية. خليكم معي، حطوا لايك لهذا الفيديو. هلا حضيف عندي هون 3 معالق من النشا، 3 معالق كبار يكونوا. صارت كلها موجودة هون عندي بقلب هذا الجاط. وحبلش بقلب هيك شوكة صغيرة، او بدكم بايديكم حسب. انا حجرب هلا بايدي يفضل. هيك بتخلطوهم كتير كتير منيح لحتى المزيج يلي عملناه مع بعض، يلي هو النشا والملح والفلفل الاسود والاوريجانو. انا احترقت على فكرة، انا هلا هول مثل النار يعني، سخنين جدا. فلازم كنت انطرهم شوي ليبردوا لحتى ما نتحروق. يلا بسيطة. فهلا ليكوا كيف بدي اعملها على شكل عجينة. هودي حبات البطاطا يلي دعكناهم مع بعض. حاخد منهم، ليكوا كيف، حاخد منهم شقفة صغيرة على هيدا الشكل. حكورها بايدي. وعندي هون قنينة، راس القنينة من فوق من هون. شو بتعملوا لها؟ على هيدا الشكل، بس ما بتضغطوها كامل، شوي صغيرة هيك، وبتطلعوها على مهلكم. هيدا مش فطر، هيدي بطاطا. صدقوني كتير عالم حيفكروها فطر. ليكوا الصحن كيف، وانا مأكد انه انتم فاكرينها فطر هلا، مش مصدقين انه هي بطاطا. شايفين شو سهلة؟ حارجع اعمل بعد وحدة حدكم. ليكوا كيف ناخد شقفة صغيرة على هيدا الشكل. حارجع اخد راس القنينة من هون، وحاضغطها شوي صغيرة، ما تضغطوها كتير، تضغطوها شوي وبتطلعوها هيك على مهلكم. شايفين كيف تطلع معكم الحبة مثل كأنها حبة فطر. هلا بعد ما خلصنا، بس ما تفكروا انه خلصنا، هعمل هالكمية كلياتها وبرجع لكم. شايفين كيف المنظر طلع معي على هيدا الشكل. ما اخذوا معي وقت، تقريبا شي 4 دقايق لحتى كورت هودي الكمية كلياتها وعملتها على شكل حبات الفطر. انا يعني شوفوا كيف يعني ريحتهم عن جد بتشهي. بس بعد ما خلصنا خليكم معي لحتى نشوف شو بدنا نعمل. هون هلا على جنب سخنت مي سخنة وبلشت تغلي معي، وحبلش سقط عندي حبات البطاطا يلي عملناهم مع بعض. حسقط الكمية كلياتها عندي بقلب هيدي المي السخنة. ليكو بتخلوها لمدة تقريبا 3 دقايق، ما بتكتروا عليها. أول ما تبلش تغلي بتتركوا عليها لمدة 3 دقايق، وهيك بنكون حصلنا على أكلة. بس بعد ما انتهت، خليكم معنا. بعد في غير مرحلة السلق بدنا نعمل شغلة فيها. شايفين هلأ بعدها على النار بنخليها 3 دقايق وبنشيلها. من بعد ما شلتهم من النار صفيتهم ورجعت فضيتهم عندي بهيدا الجاط. وهلا بدي اضيف عليهم المكونات الاساسيات يلي حيعطونا طعم كتير بتشهي.
اول شي حضيف عليهم تشيلي صوص، هذا بتلاقوه باي سوبر ماركت. حضيف عليهم تقريبا شي معلقتين كبار، وعندي صويا صوص راح اخد كمان معلقتين كبار منهم، وراح ضيفها عندي فوق حبات البطاطا. انا مأكد هيدي الوصفة حتصيروا تعملوها كل مرة لانه عن جد كتير سهلة وكتير طيبة. وبرجع رح اخد هون معهم حبات السمسم، فيكن تستعملوا حبات السمسم المحمصة، فيكن تستعملوا العادي حسب المتواجد عندكم. وطبعا حضيفهم عندي فوق البطاطا وشوي صغيرة من الزيت الزيتون، طبعا فيكم تستعملوا زيت نباتي ابيض. وهلا اهم شيء انكم بعد ما زدتوا هاي المكونات كلياتها بتحاولوا انكم تخلطوها كتير كتير منيح لحتى الصوص كله يتغلغل هلا فيها. بتضيف عليهم رش صغيرة من الحر البودرة، اي حر عندكم بتضيفوا عليها حر بودرة، وبنرجع بنخلط كمان كتير منيح. شايفين النتيجة؟ انا بعرف انتم مفكرينه هذا الشيء فطر، بس صدقوني منه فطر. شوفوا كيف الصوص اللي طلع عليه، ولا السمسم ولا الصويا صوص ولا كمان التشيلي صوص اللي حطيناها. وهلا وصلنا لنهاية الفيديو، صار لازم ندوق هيدا الشيء اللي عملته انا وياكم. خلينا نقول بسم الله. صدقوني طعمتها مختلفة كليا عن البطاطا المسلوقة اللي عملناها مع بعض. طعمة الصويا وطعمة السمسم يلي فيها عن جد رائعة. أنا بتمنى إنكم تجربوها، لأنه الحار كمان بتحبوا الحار شي إخوات. عملوا هذا الفيديو، وبنصحكم إنكم تشوفوا وصفاتي كمان البقايا اللي موجودة على القناة. في وصفات كتير عم تنزل، اعطوني رأيكم بالتعليقات، وصحتين وهنا للجميع. ما تنسوا الشير واللايك على الفيديو. ها